انا مش شايفه من الشمس. الجو هنا تحفه قوي. ايه ده؟ الهواء فعلا الكوبري جميل قوي. لذيذ قوي قوي رغم ان في شمس والدنيا حر، بس الكوبري لذيذ جدا. ايه ده؟ في ما شاء الله هوا. ليه يا جماعه؟ انا عندي سؤال، ليه لما اجي اسال حد على حاجه بيسيبني ويمشي؟ اللي هو ايه يا باشا صباح الفل؟ طب انا هاكل قدامك، طب انا شويه هوا طيب قدامك، طب مش عارف. حتى لو مش عارف قول مش عارف. هو انت ايه يعني؟ لا وعايزه اسال سؤال تاني برضو. ايه ده بجد؟ ليه لما بتكونوا مش عارفين بتفتوا؟ مش عارفه ليه؟ مش عارفه عادي. لا دي حاجه عاديه، لكن ليه انا مثلا لما اجي اقول لهم الله يا جماعه ثانيه رقيه فين تحفه. يلا فين فلان الفلاني يخلصوا؟ فين مثلا الحته دي مثلا؟ يقولوا لي ايه اصل يمين في شمال. لا تمشي بيمشي خالص. لا حسبي الطرحه كله اللي طرحه. ليه يا جماعه لما باجي اسال حد على حاجه بيمشي مش بيرد؟ هو ايه القصه؟ هو انا مش بكلمك مثلا او بكلمك ليه بتمشي؟ طب حتى لو مش عارفين قولوا مش عارفين. يعني هو تمشوا ايه هوا اللي قدامكم مثلا؟ مش فاهم ايه ده بجد. اكتر من مره الموقف ده اتكرر. بحبكم قوي يا رب دي عجبكم يا رب تاخدوا بالصوصه من كتر الهوا. الهوا جميل قوي وعلى فكره ده نيل مش حاجه يعني تاني. يلا يا جماعه بحبكم جدا. باي.